ريحنا سابت ريك العل قلت رآها موسى النبي في البرية والنار مشتعلة فيها ولم تحترق أخصى آناها هي فان العذراء غير الدنيسة التي أتى وتجسد منها كلمة ونار لاهوت لم تحرق بطن العذراء وأيضا بعد ما ولدته بقيت أيضا عذراء لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا فخر جميع العذراء يا مريم والدة الإله من أجلها أيضا نقيضات اللعنة الأولى التي أتى على جنسنا من قبل الخلفاء التي وقعت فيها المرأة لما أكلت من ثمرات الشجرة من أجل حواء أغلق باب الفردوس ومن قبل مريم العذراء فتح لنا مرة أخرى استحقى شجرة الحياة لتأكل منها أي جسد الله ودمه الحقيقي فلنسجد لمخلصنا محب البشر لأنه تراءف علينا أتى وخلى أصنا لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا أي عقل أو أي قول أو أي سمع يقدر أن ينهض باللجة التي لا توصف التي لمحبتك للبشر يا الله الواحد وحده الكلمة المولود قبل كل الدهور بلا هب غير جسد من أبواه هو ذاته أيضا ولد جسديا بغير تغيير ولا تحول من أمه وحده أيضا بعد أن ولدته لم يحل بتوليته وبهذا أظهرها أي أنها والدة الإله يا لعمق غنى وحكمة الله لأن البطن الواقع تحت الحكم وولاد الأولاد بوجعه القلب جار ينبو عن عدم الموت ولدت لنا عمانوئيل بغير زرع بشر ونقض فساد جنسنا فلنصرخ نحوه قائلين المجد لك ايها الغير المدرك محب البشر الصالح مخلصنا لانه اتى وخلى أصنا لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا يلي كرامة الحبل الذي للبطن الباتولي والوالد الإله بغير زرع إذ قد شاهد الماء لما ظهر ليوسف قائلا هكذا إن الذي ستلده هو من الروح القدس وأيضا كلمات الآب أتى وتجسد منها ولدته بغير تغيير وزاد هذا آخر قائل إلى أنها تلد ابنان ويبقى اسمه عمانوئيل الذي تفسيره أي الله معنا وأيضا تدعو اسمه يسوع وهو الذي يخلص شعبه من خطاياه انصرنا نحن شعبه فهو يخلصنا بقوة ويغفر أثامنا
فلنعرفه بثبات، لأنه هو الله بالحقيقة تأنس بغير تغيير، المجد يلق به من الأنواء إلى الآبات. لم يزال إلهان أتى صارب لبشر، لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا. يا للطلقات الإلهية العجيبة التي لوالدة الإله مريم العذراء كلها حين، هذه التي منها اجتمع مع بتولي إلى دنس وملة حقيق، لأنه لم يسبق الميلاد زواج ولم يحل الميلاد أيضا بتولياتها، لأن الذي ولد إلى بغير ألم من الآب ولد أيضا حسب كسب بغير ألم من العذراء، هو اتحاد الاثنين لاهوت وناسوت، ولهذا سجد له المجوس ساكتين وناطقين بلاهوت قدموا له لبنا كإله وزبا كملك ومر على بعضه المحيين، هذا الذي قبله من أجل بإرادته وحده الواحد وحده محب البشر الصالح مخلص نفوسنا أتى وخلصنا. لم يزال إلهان أتى صارب لبشر، لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا. يا لعظم الأعجوبة التي هي أخذ الضلع من جنب آدم وقبلت منه امرأة، كل عجلة البشرية أعطتها بالكمال لله الخالق وكلمته الآب، هذا الذي تجسد منها بغير تغيير ولادته كإنسان ودعي اسمه عمانوئيل، يا عتب فلنطلب إليك ونرتلى كل حين أن تشفع فينا لدى ابنها الحبيب، لأنها مكرمة جدا عند جميع القديسين ورؤساء الآباء، لأن آتت له بمن كانوا ينتظرون، كذلك الأنبياء الذين تربوا من أجله بنو كثير وأشبه شتى بأنه يأتي ويخلصنا، والرسل معا لأن هي والدة الذي كرزوا به في كل المسكونة، والشهداء المباهنين لأنه قد خرج منها وبلدهم الحقيقي ربنا يسوع المسيح، هذا فلنمجد عظمة غناه الجزيل وحكمته التي لا تحد سائلي رحمته العظيمة. لم يزال إلهان أتى صارب لبشر، لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا. أقسم الرب لداود بالحق ولا أم يحنس أن من ثمرة بطنك أضع على كرسيك، هذا لما طول البار قلبا منه إلى المسيح عسى في الجسد طلب بإكتئاب أن يجد مسكنا للرب الإله الكلمة، وهذا أكمله بسر عظيم، وللوعظ رب الروح قائلا إن قد سمعنا في أبرازنا التي هي بيتنا، الموضع الذي تفضل عمانوئيل إلهنا أن يولد فيه حسب الجسد من أجل خلاصنا، كما قال أيضا ميخا النبي وأنت
أرض أفراسة. لاستي الصغرى بين ولاية يهوذا، لأنه منك يخرج مدبر يرعى شعبي إسرائيل. يا لهذا التوافق الذي يلاك الأنبياء الذي تبوي هذا الروح الواحد من أجل مجيء المسيح. هذا الذي ينبغي له المجد مع أبي الصالح والروح القدس من الأنواء إلى الآباد. لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر، لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا. الواحد من الثالوث المساوي للأب في الجوهر، لما نظر إلى ذلنا وعبوديتنا المرة أقسم السماوات وأتى إلى وقت العذراء وصار إنسانا مثلنا ما خال الخطية وحدها. لما ولد في بيت لحم كأخبار الأنبياء أنقذنا وخلصنا، لأننا نحن شعبون. لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر، لكنه هو الإله الحقيقي أتى وخلصنا. رأيت آية ظهرت في السماء، إذ بامرأة متسربلة بالشمس والقمر أيضا تحت رجلاه أيها. واثنى عشر كوكبان تكلل رأسها وهي حملة تتمخض صارخة لتالي. هي مريم السماء الجديدة التي على الأرض، المشرق لنا منها شمس البيت. إن الشمس المتسربلة بها لربنا يسوع المسيح، والقمر الذي تحت رجليها هو يوحنا المعمدة. والاثنى عشر كوكبا مكللة رأسها هي الاثنى عشر رسولا يحيطون به ويكرمونها. هذا يا جميع الشعوب نمجد العذراء، لأن ولدت لنا الله وبريتها مكتوبة. لم يزال إلهان أتى وصار ابن بشر، لكنه هو الإله حقيقي أتى وخلصنا. الله إلى غير المنظور قبل كل الدور، استحق أن يرى موسى مجده على الجبل، لأنه رأى العلقة والنار مشتعلة فيها ولم تحترق أغصانها ولم يفسد ورقها. النار كانت تشتعل العلقة ولم تحترق لأن الله داخل وهو يخاطب بنبي. قائلا يا موسى يا موسى يا موسى الذي أنا أحبه، أنا هو إله آبائك وليس آخر سواك. حل الحذاء الذي في رجلك، لأن الموضع الذي أنت واقف عليه أرض مقدسة. أيها النبي تأمل العلقة والنار مشتعلة فيها ولم تحترق أغصانها ولم يفسد ورقها. هي ميسة مريم العذراء غير دانيسة التي تجسد منها كلمة قول آن. لأجل هذا نمدح ما يوحنا البيت القائل، يا هذه العروسة التي زينت للحمام. السلام لك أيتها العذراء ملك الحقيقي الحقاني،
السلام لفقره فينا ولدتينا ما نؤيد بإسكانك اذكرينا أيتها الشفيع المتمنى أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا. يا ربنا يسوع المسيح حامل خطية في العالم احسبنا مع اعترافا الان عن يمينا كظهورك الثاني المخوف لا نسمع برعدات انني لست اعرفكم بل نكن مستحق لسماع صوتك نون الممتلئ فرحا يصرخ قائلا تعالوا الي يا مبارك ابي رسو الحياة الدائمة الى الابد ياتي الشهداء حاملين عذابتهم وياتي الصديقون حامي فضائلهم ياتي ابن الله في مجدي ومجد ابي ويجازي كل واحد كعمل التي عملها ايها المسيح كلمات لاب الاله الوحيد اعطينا سلامك المملوء فرحا كما اعطيته لرسلك القديسين كلنا مثلهم اني اعطيكم سلامي سلامي انا الذي اخذته من انا اتركه معكم من وإلى الأبد لك هذا اليوم الطائر العلو بهذه التسبيحة اذكرنا أمام الرب ليغفر لنا خطايانا المرضى اشفيهم والذين رقدوا يا رب نيا وأخواتنا الذين في كل رب أعنا وإياهم يباركنا الله نبارك اسمه القدس في كل حين تسبيحته دائما في أفواهنا جيف اسمرقت جيف يقت نمبشي نمبت نفما اسقوا تتري يا ستجيكي تنقوش تمستنتي نعظمك يا أم النور الحقيقي أمين كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو يا الله ارحمنا كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو يا الله اسمعنا كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو كن يا الله انظر إلينا كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون يا الله اطلع علينا كريا ليسو كريا ليسو كريا لا يا الله ترأف علينا كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسو نحن شعبك كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو نحن جبلتك كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو نجينا من أعدائنا كريا ليسو كريا ليسو كريا ليسو تنجينا من الغلاء كريا ليسون كريا ليسون
ليسون نحن عبيدك. هيريا ليسون هيريا ليسون هيريا ليسون أنت ابن الله. هيريا ليسون هيريا ليسون هيريا ليسون آمنا بك. هيريا ليسون هيريا ليسون هيريا لأنك أتيت وخلصتنا. كيريا ليسون كيريا ليسون كيريا ليسون تعهدنا بخلاصك. كيريا ليسون كيريا ليسون كن واغفر لنا خطايانا. كيريا ليسون قدوس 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 رب السبوت السماء والأرض من أتى المجد. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل أيها الثالوث القدوس ارحمنا أيها رب إله القوات كل أي سلانا معين في شديدنا وضيقاتنا سواك حل واغفر واصف عن نصر لا تصنعنا بارك. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك